Grave قداش في بالي بعد 11 متاع الليل ما عادش تلقى حتى حاجة تاكلها، فماش ماكله. هاو شنو فما بالضبط بعد 11: ماريوانا، كوكايين، البارح قال لي فياجرا، قبيلة قال لي man حشيش، الموبقات ولا ماساج. نبدا متعدي من قدامك نساء هما يراوني تولي تعيط massage. Donc هذاك شنو تلقى في الليل، معناها اللي يبيعوا بيه الهم هذايا كان بيعوا بيه طريف ماكله خير. اما bon انا متعشي، اما الجماعة التالي معايا باش يموتوا بالشر. انا تو باش نخيطوها لقاع الدنيا، تو نلقاو شي حاجة تاكل. معلومة أخرى ديما ننسى باش نقولها لكم، اللي les plats هوني راهو يقيسوا على كروشهم هما، راهو ما تفرحوش بصحير مشخشخ معناها كيما اللي عندنا. ما نحبش نوري لكم وجهه مولا الصحن مسكين، الصدمة اللي كلاه الصدمة كبيرة. على معدهم يقيسوا، donc لازم كي تقعدوا في بلاصة تكمانديو minimum deux plats كيما عملوا الجماعة الكل. حالفين ويمين مزمزم الانشحار. اكثر وقت خدت فيه شيء انا في بالي قد ايه نص ساعة ممكن نرقد هكا. هو راهو ال piscine entre parenthèses تاع l'hôtel تسكر 10، اما نحن 8 تاع l'hôtel، 8 اي، اما نحن فوق القانون. ناموس وسخانة امانك وزغ وخفاش وهم ازرق ها سمعتوه؟ خفاش. انا والله غلط في ال destination، والله غلط في البلاد. Donc انا نتبردو، واليوم اخر ليلة ان شاء الله هوني، غدوه الحي نفتح صفحة جديدة في بلاصة جديدة. اسمعوني يا جماعة، كلمة حق بالرسمي على الشامبوان تاع بيونات. تصور وحدكم تنجموا تفهموا، سخانة، شمس، بحر، piscine، douche 3-4 مرات في النهار. معناها إذا كان الواحد موش يختار شنو الشامبوان اللي باش يغسل بيه شعره تروح فرطاس. Sans alcool, sans parabènes, sans sulfate ou sans silicone. Donc هذا déjà هو un shampoing anti-chute، معناها نتاع العباد اللي كيفي انا اللي عندها chute نتاع شعر. طيارة، ما نجم نقول عليه حتى شيء إلا هو طيارة. ياسر خفيف، ياسر la texture ياسر خفيف. ها باش نوريكم شوية في يدي أنا تو باش تفهموني كيفاش على شنو نحكي. ها أوصل on dirait ماهوش شامبوان بالحق، ياسر خفيف وهذاك هو اللازم في الشهر. Donc انا honnêtement هذا ما نجم كان نقول لكم ودوا رواحكم به، راهو ب 30 دينار هذايا راه ماهوش غالي. اي عبد شعره خفيف، اي عبد شعره ارطب على الاخر، اي عبد عنده chute نتاع شعر راهو يمشي معاك. هذا هو اللي حاجتك به. واللي كان السبب في اني انا نجرب الشامبوان تاع بيوناد bien sûr هي اللوسيون تاع بيوناد. Déjà tellement عجبتني، tellement كانت efficace، tellement ريت repousse نتاع الشعر، tellement ساهله معناها في l'usage نتاعها. Donc انا وقتها كورجت على الشامبوان وما ندمت الجملة. اما هذايا اقوى اختراع صار في تاريخ ال chute نتاع الشعر. Donc هاكم ترى فيه هذايا اللوسيون هذايا نتصور حفظتوها، وهذايا يمكن مرة نمرو 20 نحكي عليها، ومازلت باش نحكي عليها على خاطرني مازلت قاعد نستعمل فيها وهزتهم معايا هاكم تراو على عينيكم. Donc هذايا توا قاعد نستعمل فيها مرتين في الجمعة، مساج كيما وريتكم قداش مرة. Donc juste اللي تخضوا ال bouteille من الاول ومن بعد تعملوا l'application على الشعر des mouvements circulaires وتخليو ال produit يشيح. انا وليت استعملها بعد الدوش، معناها ما تنجموا تستعملوها على شعر شايح والا مبلول. هذوما بالرسمي حبيت نشكرهم خاطر durant le voyage هما اللي قايمين معايا بالواجب. لازم على عينيكم. Donc انا راني جيت بيه هذايا كشتي حليته هوني tellement الدنيا سخونة، شهادتي فيه مجروحة نتصور ماكمش تستناو فيه انا باش نحكي عليه لازفير بلورا. Donc فما لازفير وفما كان تحبوا كيف كيف اللي حكيت عليه في الصيف قبل برشا مرات اللي هو الدايلونغ الاخضر. انا راني استعملت الدايلونغ الاخضر وراهو كيف كيف طيارة و efficace، mais هذايا اسهل في l'application تاعو، معناها هذايا فيسع فيسع ما يولي invisible. الدايلونغ Donc يبطى شويه. Donc هذا c'est une mousse، الاخر c'est une crème، donc هذيك la différence. اما الزوز راهم طياره. انا جبت معايا الحقيقة البلور وقاعد نستعمل فيه كل يوم، ولا sinon راهو وجهي باش يمشي في السخانه هذايا. ونعرف باش تقولوا لي محمد توا نحن ثلج في عند راهم ودنيا بارده، راهي la protection solaire تتعمل صيف وشتاء. Tant que فما شمس تزرق وتغيب راهو لازم تستعملوا l'écran pour éviter المشاكل لا قدر الله اللي تنجم تصير لكم في ال peau نهار اخر. وامور comprimés، هاو شنو جبت معايا يعني في ال voyage: ال vitamine C كعبه في الصباح كيف العاده. راني تنحات لي اكل وجيعه نتاع الراس هذيك نتاع كتكوخيره، كي تقوم من النوم مدهشر ودايخ. نرقد ساعة ولا نرقد 3 ولا نرقد 10، نقوم الحقيقة ça va، حتى اذا كان ناقص نوم ما عنديش قلق. والماريما كعبه في الليل، donc نجي نرقد بها. Donc برسمي نحط راسي على المخدة توا وليت نرقد مع العومان مع التعب، donc جات بالضبط الحكايه. Donc كعبه ماريماك في الليل وكعبه vitamine C في الصباح. الماريماك ظهر لي ب 25 دينار والفيتامين يظهر لي ب 4000 ولا 4500، ماهوش غالي حتى طرفه. Donc انا هذوما اللي جبتهم معايا واللي انا واحد من الناس مانيش نبطلهم جمله. ونحبكم تركزوا معايا خاطر le code promo MED 20 هذاك نتاع ماباغا برشا فقتوا اللي هو ما عادش يخدم، على خاطر هذيك une action مشات وفات على روحها. Mais توا جيتكم بفازتين. الفازة الاولى اللي فما un code flash اللي هو entre اليوم وغدوه، donc نهار ثلاث ونهار الاربعاء اكا هو اللي هو MED. كيف تابليكيوه؟ اذا كان ال commande نتاعكم اكثر من 40 دينار عندكم livraison gratuite. Donc MED égale livraison gratuite. هذا اليوم نهار ثلاث وغدو نهار الاربعاء اكا، donc نهارين اكا. الدور الكود الثاني اللي هو MED 10، donc ما عادش عندنا MED 20، عندنا MED 10 اللي هو اسمه على جسمه، يعمل لكم 10% de réduction كي تبدا ال commande نتاعكم من 99 دينار، معناها من 100,000 وانتم طالعين عندكم ال MED 10 تنجموا تنقص لكم 10%. و logiquement هو واحد الفت اللي باش يحط راهو 2 ولا 3 produits، déjà ال 100 دينار راهو باش يفوتهم. Donc 10% على 100 دينار راهي 10,000، bien sûr ماهوش montant خايب حتى طرف.